انت عارف ايه السبب اللي دايما بيخليك يجيلك احباط كل ما تفكر تتعلم تحسن خطك؟ انا اقول لك على السبب دوت، وهقول لك كمان على حل المشكله دي. السبب انك بتبدا غلط. يعني ايه ببدا غلط؟ يعني بتحاول تحسن خطك اللي انت بتكتب بيه دلوقتي اللي هو اصلا غلط. يعني ايه؟ يعني لو انت دلوقتي بنيت بيت والبيت دوت بقى دورين بس هو الاساس بتاعه غلط، هل هينفع تكمل عليه لحد ما يبقى 10 ادوار؟ ولا المفروض تشيله خالص وتعمل اساس مظبوط وبعد كده تبني عليه؟ هو انت المفروض في الخطه تعمل كده. ازاي يعني؟ طب اعمل ايه؟ يعني المفروض ان انت تبدا تتعلم من الاول خالص زي ما كنت بتتعلم وانت صغير. نعم، انت عايزني ابدا زي ما كنت في الحضانه مثلا اقعد اكتب بقى الف ب بقى تحت بعض والكلام اللي كان بيحصل ده؟ لا يا عم، اكيد مش كده، مش قصدي كده. انا قصدي ان انت تفهم ان المفروض اللي انت بتكتب بيه دلوقتي، الخط اللي انت بتكتب بيه دلوقتي ده غلط اصلا. المفروض تتعلم تكتب صح، يعني تتعلم تكتب الحرف نفسه صح، وتتعلم بقى حاجه مهمه جدا ما كانوش بيعلموها لنا زمان واحنا صغيرين. يعني احنا ازاي نوصل الحروف كلها ببعضها؟ يعني ازاي كل حرف اوصله بالحروف الثانيه ازاي؟ والحرف ده يجي في اول الكلام ازاي وفي وسط الكلام ازاي وفي اخر الكلام ازاي؟ هم كانوا بيقولوا لنا حاجه مقربل كده بس ما كانش بالشكل المظبوط اللي انا هعلمه لك دلوقتي. ولما هتكمل معايا بقيه الفيديو وهتتابع معايا بقيه الفيديوهات اللي جايه هتعرف انا اقصد ايه. بدايه كده هندخل في الموضوع على طول واحنا بنشرح، انا فاهمك انا قصدي ايه. عندنا حرف زي حرف الالف، مفرد يبقى كده. طب لو جه في وسط الكلمه او في اخر الكلمه، في وسط الكلمه او في اخر الكلمه زي بعض، لان هو كده كده ما بيتلحمش فيه او ما بيتوصلش بيه حرف تاني. يعني ايه؟ يعني ده في اول الكلمه، طب في اخر الكلمه بيبقى ازاي؟ يبقى كده او كده. يعني انا هكتب مثلا كلمه انا، ادي الالف اهو والنون اهي، واعمل كده واعمل كده، ادي كلمه انا. طيب ممكن اكتب مثلا كلمه الناس، ادي الالف اهو وادي اللام اهي، ادي سنه النون، واطلع تاني للالف اهو واعمل حله اللام واكتب السين. اللي انت شايفه هنا، شايف ان هنا الالف جه شكله المره دي كده، ومع كلمه الناس جه كده، يعني بيجي في اخره في طرفه كده من فوق بنعمل الحليه دي بس كده. هو الشكلين دول اكتر شكلين احنا بنعمله. حرف الب بيتكتب كده. لو رجعت الفيديو اللي فات هتلاقيني بشرح الب كده، بنعمل قوس كده وقوس كده، وبدل ما نوصلهم كده بخط مستقيم لا بنجيبه ايه؟ بلفه كده ونحط نقطه كده. يعني حرف الب تاني اهو، ادي قوس كده وقوس كده، وننزل عن السطر سنه بسيطه خالص كده ونطلع كده ونحط النقطه. طبعا ده حرف الب وحرف الت وحرف الس، اللي هو حرف الباء والتاء والساء، يعني عشان لو حد بيتفرج علينا مش مصري يعني يبقى فاهم احنا بنتكلم في ايه. حرف الب ده بقى لو هيجي بعديه حرف الب برضو، لو هيجي بعديه حرف الالف هيبقى كده. هنفترض ان دي كده ب الف، طب لو ب هتبقى كده، بعمل كده واعمل كده، ادي ب وادي ت مثلا. اول نفترض ان ب اهو كده، يعني حرف الب هعمله كده اهو اهو كده كده. قلنا ده كده لما يجي لوحده. طيب لما يجي حرف الب بعديه حرف ب هنعمل ايه؟ شايفين المستطيل ده؟ هنعمل كده الاول وبعدين وهنعمل كده وكده وكده. طبعا ده ممكن يبقى حرف ب، ممكن يبقى حرف ت، ممكن يبقى حرف س، ممكن ده يبقى حرف ب، ممكن برضه حرف ت، ممكن حرف س. طب ممكن يبقى ايه تاني؟ بس دي انا هاخدها بعدين. ممكن ده يبقى نون، ممكن ده يبقى ايه؟ يعني بص الشكل دوت ممكن نكتب بيه كام حرف؟ ده لو حرفين ورا بعض بس اهو كده كده مثلا. او نت مثلا، هكتب كلمه نت، بلاش بنت دي، نت اهو. باجي كده اعمل كده وكده اهو نت. طب هل ده بيبقى على السطر؟ يعني ده كده بيبقى على السطر كده وبعد كده كده؟ لا ده غلط، بتبقى دي مايله كده، جايه مايله كده. يعني السطر تحت اهو، اهو نفترض ان ده كده السطر، دي بتبقى مايله كده ودي بتنزل كده موازيه لدي كده بالظبط، وكده تعمل كده على السطر وتطلع كده اهو. خليها نت عشان تبقى اظرف. طيب هنفترض بقى ان عندنا 3 حروف، يعني ب ونون وت، او ب وايه وت. هتتكتب ازاي؟ لما يكون عندنا 3 سنون بقى، قصدي يعني لما يكون في 3 سنون ورا بعض. لما قلنا لما يكون في 2 هتبقى كده، طب لو في 3 هتبقى كده كده كده. يعني هكتب كلمه بنت اهو
كده. تاني عشان برضو ممكن يبقى حد مستصعبها وشايف انها غريبه. بصوا لما يكون 3 سنون ورا بعض بعمل ايه؟ اول سنه دي بعمل كده واطلع بيها كده، وتاني سنه دي بقى بعمل نفس اللي انا عملته هنا ده اهو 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 بنت مثلا. طيب ده كده لو 3 سنون ورا بعض. طب لو 4 سنون ورا بعض عشان اعرف اميز السنون بقى من بعضها بعمل ايه؟ بعمل كده زي ما عملنا اول واحده كده اهو كده كده، واجي في السنه الثالثه واقوم عامل كده واقوم جاي كده. واخدين بالكم؟ اكتب مثلا كلمه ايه؟ ينبت مثلا، ادي ي ونون وب وت. مش بقى تخيل ان انا لو مش هكتب كده بقى هكتبها بقى ازاي؟ او في ناس بتكتبها ازاي؟ تخيل بقى هو بقى ينبت كده، لا ده كده مش خط نسخ. وحتى لو في الخطوط الثانيه برضو نفس الكلام لازم ارفع دي كده عشان يبقى عامل فرق ما بين السنون. بس الصح بتاعنا بقى في خط النسخ بنعملها ازاي؟ زي ما شفتوها كده كده، او الاول كده كده، وبعدين اطلع السنه الثالثه فوق شويه، وبعد كده اعمل كده زي ما عملنا هنا كده بالظبط، واقوم عامل كده بقى ايه؟ الت اللي في الاخر او الب اللي في الاخر ايا كان الحرف ايه. فهي مثلا زي كلمه ينبت كده اهي اهو. يبقى المره الثالثه لو احنا عندنا 3 سنون ورا بعض هنعملها ازاي؟ عندنا 4 سنون ورا بعض، يعني هنكتب كلمه مثلا ايه؟ حبيباتي مثلا اهو، ادي الحاء اهي حبيباتي. عملنا ايه احنا؟ اول حرفين اهو زي بعض، اول سنتين اهو اللي احنا خدناهم في الاول خالص اهو، الحرف الثالث اهو، الحرف الرابع اهو الب، الت بقى عشان جت بعديها ايه، طبعا ده اللي احنا هناخده بعد كده، بتطلع لفوق كده عشان ليه تتوصل فيها كده، فالت بنحطها فوق اليه، طبعا دي هناخدها بعدين. المهم ان انا عايز اوصل بس لفكره ايه، ان انت لما تيجي تعمل 3 سنون ورا بعض تعملهم بالشكل ده. قلنا الاول سنه لو سنتين اهو كده، طب لو الثالثه نطلع بيها كده فوق شويه، طب لو الرابعه هناخدها كده، طب لو جيب بعديها 5 هتيجي كده. تمام؟ طب ده حرف الب، لو جه بعديه ب او ت او س او ي في وسط الكلام او نون في وسط الكلام. طيب لو جه بعدها ج او ح او خ بنعملها ازاي؟ لو جه بعدها ج او ح ممكن نعملها كده كده، بس شوف السطر فين، واقوم عامل كده اهو اهو ب مثلا وج، او ب وح مثلا اهو ب وح. كلمة بح مفيش يعني. طب هل هو ده الشكل بس الوحيد لوصل الب بالجيم؟ لا، في ممكن اعملها كده يعني، ممكن تبقى كده وممكن تبقى كده. طيب ده كده بالنسبه لحرف الح والخ والجيم، يعني ج ح خ، لو هي يعني حرف الب هيجي بعديه ج وح وخ بتبقى بالشكل دوت. طبعا لو الجيم مش موصول فيها حاجه، لكن لو موصول بيها حاجه هناخدها بعدين. طب نيجي الحرف اللي بعد كده اللي هو حرف ايه؟ حرف الدال، حرف الب مع الدال. ادي الب اهي، قوس كده ونشد سطر كده على السطر ونطلع كده، ومش من هنا بقى، من فوق سنه كده ومعمول حرف الدال كده. ادي حرف الب مع الدال. ممكن ازاي تاني؟ ممكن لو نشد دي شويه، يعني نخلي الخط دوت يعني اكبر من كده شويه برضو تاني. ادي القوس البسيط اهو، نمشي كده ونطلع كده. طب هل هو المفروض بيجي على السطر كده؟ لا، يعني ممكن ينزل على السطر سنه اهو. حرف الب اللي احنا بنعمله عادي اهو، ننزل سنه كده ونطلع كده، ونعمل حرف الدال كده يبقى فوق السطر بحاجه بسيطه كده. طبعا دال او زال. طب لو ب وبعد كده ر، لو ب بعديها ر اهو، ادي الب اهي وادي الر اهي. طب في شكل تاني؟ في شكل تاني كده كده ب بعديها ر. طب في شكل تاني؟ في شكل تاني ممكن تبقى كده ب بعديها ر. طب في تاني اهو كده، وبرده نفس الكلام اللي كان هنا اهو، نعمل كده ونعمل ر كده. وفي اشكال كتيره بس انا مش عايز اكتر عشان خاطر برده ايه ما توهكش معايا. الكلام دوت هيجي بعد كده واحنا بنشرح بقى ايه، بنجيب جمل وبنكتبها وبنشرح، تلاقي الحاجه اتكررت قدامك وتشوفها كذا مره، هتلاقي الموضوع بالنسبه لك بقى اسهل.
نيجي بقى للحرف اللي بعد كده اللي هو ب س. لو الب او الت او الس جه بعديهم س تبقى كده. بصوا لو الب في اول الكلمه قلنا دايما لازم نرفعها لفوق شويه، يعني هتبقى كده. شفتوا الاول احنا كنا بنعمل ب ازاي؟ بنعملها كده سنه كده او سنه كده صغيره، صح؟ وبعد كده نعمل كده، صح؟ لا احنا لما يكون بعديها س هنعملها كده، نرفع دي شويه كده نعمل كده. ادي السين اهي. ونمسح دي عشان ما تلخبطش. ادي حرف الب لما بيجي بعدها س. ناخدها تاني، ممكن لو ش برضه ناخدها تاني اهو كده اهو، سنه طويله كده، وبعد كده نعمل كده يعني السنه دي تنزل لحد السطر كده، وبعدين نطلع بقى بحرف السين هناخده ان شاء الله بعد كده. ادي ب مع حرف السين، ب مع س او ش. طيب حرف الب مع الصاد، حرف الب او الت او الس مع الصاد اهو كده، حرف الصاد كده اهو كده. دي دايما قلنا لازم تبقى على السطر كده، ودي اعلى من السطر شويه. ادي ب او ت او س. طبعا دي ممكن تبقى ب وضاد مثلا او ت وضاد. طب حرف الط اهو ب وط. اهو في حلي هنا كده فوق، ادي ب وط. وهنا ما بقاش فيه نازل سنه كده في الطه كده، ما بقاش نازل سنه. في الصاد بس الصاد برضو لما يكون في وسط الكلام مش هنا، في اخر الكلام بتبقى كده. برضو هناخد الكلام ده بعدين لما نوصل لحرف الصاد وحرف الطه هيبقى كده. طيب طبعا ده لو حرف الظاء بنحط نقطه هنا. حرف العين، حرف العين كده اهو نفس اللي عملناه هنا بس اصغر شويه، العلامه دي او اللي هو القوس دوت، وكان يطلع كده على طول من دي على طول كده. نعمل حرف العين كده اهو وننزل بيه كده. طبعا دي عين او غين، ناخدها تاني اهو كده كده اهو او ت طبعا، وعين او ت وغين او س او ب وت وس. بعد كده حرف الب مع الف كده اهو نفس الكلام. ادي حرف الب اهو ومع الف. هل الف بقى بنمشي على السطر كده وبعد كده نعمله ولا بنعمل ايه؟ لا، الب لما بنيجي نعملها بنعملها ازاي؟ ادي ده كده اهو، ونمشي كده زي ما مشينا كده في العين، ونطلع بيها كده ونعمل كده الثمانيه اللي هي على الواسع دي كده، وبعد كده ننزل كده. حرف الب مع الف تاني شرطه كده اهو زي القوس، وبعدين نطلع فيها كده، وبعدين نعمل الثمانيه اللي على الواسع دي، وبعد كده ننزل كده. طب الشكل بتاع الف ده اللي هو شكل ايه؟ شكل الب. لو يعني تخيل اهو احنا عملت كده مثلا اهو وكده، انا هعمل هنا بقى حرف الب العادي بتاعنا او حرف الب اهو اهو. طب اللي انا هزوده بقى هنا كده، هزود دي كده اهو. شفتوا كده ازاي؟ يبقى حرف الب مع الف يبقى حرف الب عادي اهو في اول الكلام اهو، هنطلع بيه كده ونعمل الثمانيه اللي على الواسع، وبعد كده ما نوصلش لحد الاخر بقى، نيجي لحد موازات دي كده. وبرده زي ما ده كان طالع لفوق كده، ده برده هيبقى الناحيه دي كده اكنه طالع لفوق برده كده اهو. ونلف حرف الب اهو نعمله كده، ده حرف الب. طب حرف الب مع القاف اهو كده، ادي حرف القاف كده. طب حرف القاف اخره هنا لا، بننزل بيه كده قلنا شويه كده، وبعدين نلف الكاسه بقى اهي لحد هنا. تاني حرف الب مع القاف قلنا اهو، بنعمل القوس ده كده، وبعد كده نمشي بيه كده على السطر، ونلف دي كده وننزل بيها شويه كده، يعني دي مقربل دي، وبعد كده نلف بقى ايه اللفه بتاعت الكاسه كده بتاعت القاف اهو، نحط القاف اهي. ادي الب مع القاف. طب الب مع الكاف اهو، ادي برضه نفس الكلام بس دي بتبقى صغيره شويه بقى مش زي دي، يعني دي بتبقى نفس موازات دي، موازات السنه الاخيره بتاعت القاف فوق كده، الدوريه اللي فوق دي يعني. لكن الكاف بتبقى كده وعلى السطر، وننزل بقى بالالف كده اهو، وبعد كده من فوق بقى هنا يعني قيمه مثلا نقطه كده كبيره، ونيجي هنا كده نقوم لافين كده. ده حرف الب مع الكاف. طب الهمزه بقى بتاعت الكاف دي انا بحطها ازاي؟ هل بحطها هنا ولا بحطها هنا ولا بحطها فين؟ انا اكني بعمل هنا كده خط كده، واقوم جاي هنا كده عامل كده
تبقى الهمزه بتاعت الكاف بتتحط فين؟ بتتحط اهو، ادي حرف الب مع الكاف اهو، واجي هنا كده واعمل كده، وهعمل خط كده ما بين دي ودي في دماغي طبعا، انا مش هاجي في الكلمه واعمل كده، هنا كده من هنا لحد هنا وفي وسطهم بالظبط اقوم حاطط الهمزه كده اهو. ده حرف الب مع الكاف. طبعا الكاف دي ليها كاف في اخر الكلام، وكل دوت لو في اخر الكلام، لكن لو الحرف مثلا حرف الف او حرف الشين او اي حرف من الحروف دي جه بعديها حرف تاني طبعا الشكل بيختلف. طبعا الكلام ده اللي هناخده بعد كده في بقيه الفيديوهات. احنا بس بناخد دلوقتي حرف مثلا الب او الت او الس مع بقيه الحروف كلها بتبقى ازاي لو الحرف اللي بعديها جه مع اخر حاجه ما وروش حاجه حروف ثانيه يعني. نيجي بعد كده حرف اللام، ادي حرف الب مع حرف اللام، بنعمل سنه صغيره كده وبعدين ايه نطلع بيها كده وننزل من هنا كده اهو ونلف ايه الكسره الصغيره دي كده. ادي حرف الب مع اللام تاني اهو، الب العادي اهي، نمشي سنه صغيره كده وبعدين نطلع بيها كده للالف، الالف اللي هو بتاع اللام، ننزل بيها كده من هنا كده، يبقى الحته دي عامله كده هي بدوران كده، وبعد كده نلف دي كده اهو. ادي حرف الايه الب مع اللام. تمام. طبعا هي دي جايه معوجه شويه بس عشان انا ببقى بكتب وانا واقف على جنب كده فبيبقى مش شايفها قوي يعني، بس ما علينا انتوا اكيد فاهمين قصدي يعني. نيجي بقى لحرف الب مع الميم. حرف الميم دوت لما بيجي في الاخر دي كذا شكل وكلهم احلى من بعض. هتتفرج دلوقتي وهتعرف ان انت لو عملت الميم بالشكل ده في الاخر هيبان ان انت حد جامد وبتكتب بشكل احترافي، وهيفرق معاك كتير في الشكل. اهو ادي حرف الب وبعد كده حرف الميم اهو، لا العادي بتاعنا اهو كده او كده او كده او كده او كده او كده. شوفوا كام شكل ولسه في تاني، بس يعني خلينا في دول بس مؤقتا كده، دي بتبقى اكبر سنه كده. ده حرف الب او الت او الس مع الميم لما يكون الميم في اخر الكلام. نيجي الحرف اللي بعد كده حرف النون، الب مع النون اهو كده كده كده، كلمة بن مثلا. تاني حرف الب مع النون كده كده كده. طب حرف الب مع الواو هتبقى كده كده، لف كده واجي كده واقوم جاي كده، ب مع الواو. تاني اعمل الب مع الواو كده، ادي الب اهي كده والواو اهي التمانية كده اللي على الواسع دي، وكده انزل بيها كده وكده، ادي ب مع الواو. طيب ب مع اله، ادي الب اهي كده وامشي على السطر كده واقوم طالع كده واقوم جاي من هنا كده اعمل كده وراجع بيها كده، ادي ب مع اله. قلنا ادي حرف الب اهو كده وكده على السطر واقوم طالع بيها كده واجي من هنا كده من النص دي تقريبا واقوم عامل كده واقوم راجع بيها كده ومن هنا اقوم عامل كده، بتدي شكل. ادي الب مع اله. طب الب مع اللام الف كده، حرف الب اهو واطلع للالف اهو كده واقوم عامل لام الف كده. تاني حرف الب مع اللام الف، ادي الب اهي كده واعمل كده على السطر واطلع كده واقوم نازل من هنا كده واقوم عامل دي كده، ادي الب مع اللام الف. طب الب مع اليه كده بس فوق شويه عن السطر واقوم نازل بيها كده وهي راجع بيها تاني كده واقوم عامل اليه كده. تاني اهو كده فوق السطر شويه واقوم جاي كده واقوم راجع بيها كده واقوم عامل حرف اليه كده، ادي حرف الب مع اليه. احنا كده خدنا النهارده حرف الب مع جميع الحروف لما يكون الحرف اللي بعد الب جاي اخر حرف. عشان ما نطولش عليكم بقى الفيديو، ان شاء الله الفيديو الجاي هناخد حرف الجيم والحاء والخاء مع جميع الحروف، ولو في وقت تاني هناخد برضه حرف تاني معاهم. تابع معايا بقيه السلسله عشان تعرف تكتب كل حرف من الحروف وتوصله مع الحرف اللي بعده باحسن طريقه وباحسن شكل. اشوفكم على خير الفيديو الجاي، مع السلامه.